شلون تسوون تغيير صوت، لأنه هذا مو صوتي. أول شي تروحون كاب كاتس، وراها تدوسون على مشروع تختارون أي فيديو. أنا راح أختار هذه لأنه يعني من هذا باكي، فراح أدوس هذه هيك، أضغط على الفيديو، راح أرجع شوية اللي ورا، راح أدوس السرعة راح أدوس العادي، وراها أنتوا راح تتحكمون بالسرعة، يعني مثل هيك 103 104 150 106 107. أحلى شي عندي السبعة. تدوسون احتفاظ بالنغمة، وراح تشغلون صوت بلش. هاي لأنه أنا يعني تسوي 3 راح أروح وين؟ راح أروح على هذا انتظر يحمل. أسرع الإزعاجات تدوسون إغلاق، لأنه هذا علم يعني. فهنا راح تسوون ما عليكم بهذا، المهم مهمة الشخصية. هنا راح ندوس وراح ندوس الكاميرا. هنا راح تختارون هاي منها اختيارات ومنها خلفية ومنها خلفية، تحطوها بكيفكم، بس هنا أحسن. راح أدوس الحركة، وراح أدوس هذه المرة فقط، وورا هذه المرة فقط راح يحمل عندي الحركة. يعني أريد يعني يصير يمكم إضاءة ضوء وهيك، ما عليكم بالهاد. وهسه والله هيك، وأتمنى استفاديتوا. وإذا عجبتكم هذه الحلقة قولوا لي شنو أسوي لكم بعد من شروحات، وقولوا لي شنو الأخطاء اللي بالفيديوهات مالتي، أنا متعدلها لأنه أنا ما منتبهة. يلا والله بس والله